Salam alaikum. Donc, normalement, je finis la structure de la société. Alors, je vais voir la création des fiches de personnel. Donc, on va créer les salariés. Alors, comme je suis liste, fiche personnel. Comme vous pouvez voir, je vais faire liste. Alors, on va dire nouveau ou la créer. On va changer la fenêtre de la fiche personnelle. Donc, عندنا des éléments les مهمين ضروري نعمروهم. كاين اللي زعما فاكولتاتيف واخا ما يعمروش ما يشونجيو لنا والو. الوغ غنبداو الماتريكول ديال لو سالاري. دونك كنعطيوها الماتريكول. هنا كان عنده ان بادج. هنا l'état civil, monsieur, madame, mademoiselle, le nom, le prénom, d'accord, ici, la canne d'un surnom, et ainsi de suite. Donc, la partie est là. Voilà, quand nous la situation familiale, on place ça, la partie est importante. كتبدل لي في لو نومبر دي ديدكسيون يعني في لي جي ار يعني كاين فرق بين سيليباتير وماري داكوغ دونك هنايا نديرو هذا ماري لا ميم شوز بالنسبه لو نومبر دونفون بحال دابا عنده 4 اونفون بلس 2 بلس ال1 ديال ماري راه عنده 5 في لو نومبر ديدكسيون دونك هاد لا بارتي مهمه ما خصنيش ننساها. شنو غيكون عندنا هنا؟ عندنا لا فوتو دونك الا كانت عندي اون فوتو ديال السالاري كنزيدها. هنا لي زونفون شنو ما ننسى هنا علاش كنحتاجو نرونسينيو لي زونفون باش كنبريسيزي لي زونفون ا شارج يعني شحال عند هاد السيد ديال لي زونفون ا شارج هو 4 لي زونفون هادو ديال السالاري مي لي ا شارج خصني عاد نبريسيزي. الوغ هنا كنديرو كريي وكنكرييو لي زونفون هنايا مثلا نديرو السميات ونديرو لا دات نيسونس مثلا هاد لا في نديرو لها نو اشارج اوكي نديكوشيو هاد لاكاس مثلا هادي كبيره نزيدو ان دوزيام نديرو له هنايا تا هو ماسكولين تا هو نحيدو له اشارج دونك هاد لي دو ها هما نو اشارج يعني ما داخلينش في لي زالوكاسيون. نديرو لو تخوازيام ولا لا تخوازيام alors غادو نديرو لهم 2010 par exemple نديرو اشارج وي هاي هنا كيرجع اشارج ونزيدو كاتريام enfant ونديرو ياسين مثلا ونعطيو هنايا une date de naissance masculin et à charge aussi. Donc كيما شفتو 4 enfants juge à charge ou juge non. Donc les allocations familiales يتخلص هي لا جوج داكوغ. هنا فين كنبريسيزيو كنقولو له le nombre d'enfants à charge يعني جوج مي هاد 4 هادو 4 enfants le nombre d'enfants salariés. Bien sûr هادشي اللي صوبت هنا كيتونجسترا عندي في اللوجيسيال في داك لي كونستانت اللي دوينا عليهم. باش نرجعو نفيريفيو ونشوفو نومبر دونفون نلقاوهم ديجا كاينين هنايا. دونك كيما شتي عندي نومبر دونفون دو سالاري و نومبر دونفون ا شارج. الوغ دو انديفيدويال هنايا فاش كيكونوا ما لقاش لا فالور مي راه اونجستري هنا لو نومبر دونفون سالاري هنا لقاو نورمالمون راه كاينه 4 pour tel salarié donc بالنسبه لديك السالاري ندير 4 هنا اونجستري. ولا جيت لهادي نومبر دونفون ا شارج القى داك الجوج اللي كوشيت درت لهم ا شارج داكوغ مي ما كيبانوليش علاش حيت هنايا غادي يكونوا لي دوني ديال لي سالاري كاملين يعني كاع لي سالاري كيتسجلوا لي في هاد الكونستانت لو نومبر دونفون ديالهم و لو نومبر دونفون ا شارج ديالهم هنايا. دونك ما يمكنناش اللوجيسيال افيشي لنا كلشي يعني هاد لي سالير كاملين هاد لي زونفون كاملين افيشيهم في هاد لا روبريك او ميم طون
ما يمكنليش نبدلهم لهنا. دونك راكم شفتوا فين كنزيدوهم وكنبدلوهم. الوغ هنا كتبقى الكونستونت، نقدر نستعمل هاد لا كونستونت وكتعطيني في الريزولتا لا فالور ديال داكشي اللي سيزيت هنايا. اوكي دونك في لو نومبر دونفون كيعطينا 4، في لو نومبر دونفون ا شارج يعطينا 2. داكشي علاش هاد لا بارتي مهمه، هي تري امبورطونت بالنسبه للسالاري في لو مومون د لا سيزي. داكوغ غندوزو لهنا لا دات نيسونس ديال لو سالاري. اوكي excuse moi. الا كانت بحال دابا لا داتا بليتو لو جور انكوني ولا لو موا انكوني كنديرها، ولا لو جور لو موا انكوني كنديرها وكنسيزي اي لاني، سينو كنخليوها كامله. اوكي ناسيوناليتي دونك ماروكان تكون 13 حنا شفناها قبيله. نيميرو دو سيكوريتي سوسيال ديال السالاري يعني ديال لا سي ان اس اس كنديروه هنايا. هنا نيميرو د لا كارت ناسيونال، هنا لا دات ديكسبيراسيون ديال لا كارت ناسيونال. وي باغ اكزومبل مي اللي المهم هنايا هو هاد لا بارتي الاولى s'il vous plaît. L'état civil, يعني le nom civil, le matricule, situation familiale, le nombre d'enfants. D'accord? Alors, un deuxième, le coordonnées. Donc, coordonnées, on a l'adresse. On dirait. Ok, il y a une adresse. Le code postal, on a la ville, payé, donc je fais le code de Maroc ou MAR. Téléphone. هنا لا بنك كنديرو لو ريب ديال لا بنك بيان سور خصو يكون عندي. وهنايا سميه د لا بنك باغ اكزومبل. وهنا لاجونس كيما قلنا. اوكي وهنا لو مود دو بيمون غنديرو فيرمون. الا كنا بيان سور كنخلصو بار فيرمون، كنا كنخلصو بار اسبيس ولا بار شيك كنشونجيو لو مود، حيت هاد لو مود هو اللي غادي يبان لي في البيلتان دو بي كيفاش خلص هاد السيد. غندوزو البوست. دونك هنا في بوست عندي هاد لا بارتي حتى هي مهمه، سيلكتو لي دات. دونك نديرو لا دات دومبوش، نعطيوها سيدي لو 1 9 جو سي با نديرو 2001. داكوغ الوغ هنا ولا نديرو 2011. داكوغ الوغ هنايا كيما شفتو كاينه اون دات. دونك الا درت ستابيلاسيون غيعمر لي هو راسو هاد لي دات، لا دات دونسيونتي، دات دونتري دون بروفيسيون دو لا بروفيسيون، دات دونتري دون ليتابليسمون. اوكي دات ديبي هادو كاملين غيعمرهم بوحدو. كليكيت بلا سوري في شي بلاصه من هادشي، خصني انا نعمر هاد لي دات بيدي، ما كيعمرهمليش اللوجيسيال. دونك انا بوغ ايفيتي هاد البروبليم وما نقد ننسى شي دات ما نعمرهاش، كندير تابيلاسيون. ها هي لا توش تابيلاسيون وكيعمر لي كلشي. ها هو عمر لي لا دات دونسيونتي، لا دات دونتري وهادي وهادي. دونك سيبوزون كليكيت على شي وحده فيهم قبل ما ندير طابيلاسيون ما يعمرهم ليش، وخصني نسيزيهم من راسي. دونك نكتبوهم عقلوا عليهم هما هادو هما اللي خصهم يعمروا. 4 بلس الاولى هي 5 دات خصهم يكونوا اونسيني عندي هنايا في هاد لا بارتي. دونك كيما شفتوا فاش كندير لا دات دونسيونتي ها هو كيحسب لنا لونسيونتي بوحدو 92 شهر ولا 7 سنين فاصله. اوكي هنا لو تيب دونتري خدا بار ديفو امبوش. فوالا حيت عندي ما عنديش بليزيور ايتابليسمون باش تقد تكون ديك ميوطاسيون. دونك كتكون امبوش ايتابليسمون راه كيما شفنا هاد اللي كاين. سي بون لا دات دو سورتي ما كنديروهاش. الا درنا لا دات دو سورتي معناتها السالاري ولا ابسون، يعني كيكون مشى فحالو. راه ما نديروش هاد لا بارتي. هنا لي ديبارتمون مثلا اللي سيزيت قبيله، مثلا كوميرسيال لو سيرفيس كوميرسيال. سيبوزون ما عنديش ولا نسيت ما صوبتش هادشي، نقد نزيدهم لهنا. هيا كريي كنكرييهم كيفاش قلت لكم قبيله. واخا ما نصوبوهمش هادي لورغانيزاسيون اللي كنا صوبنا من ليست، واخا ما نصوبوهاش هنا في السالاري كنصوبوها، كنوصلوا لهنا كنصوبوها. كاتيجوري ما درناش نديرو بادون كاتيجوري راه كاينه نديرو كادر مثلا يا انسي دو سويت. دونك هاد لا بارتي اللي مهم فيها هو لي دات اللي دوينا عليهم باش كتحسب لنا لونسيونتي، كنعرفوا السيد راه خدام. ما كنديروش لي دات سورتي سينور كيتسمى مشى. كونطرا كنلقى واحد لا دات هي ديجا عمرات حيت درت طابيلاسيون قبيله. الوغ الا ما درتش طابيلاسيون حتى هاد لا دات خصني نجي ونعمرها. لي كونفونسيون ما عنديش. ناتور دو كونطرا نختارو كونطرا دو ترافاي سي دي اي. سي بون هنا الا كانت شي ريفيرونس ديال الكونطرا كنديرو
la référence de contrat. L'emploi, مثلا نديرو chef de service par exemple. C'est bon. Donc les مهم في هادشي كامل هما لي دات في هاد جوج لي بارتي بوست و كونترا هما لي دات خصني نكون كاتبهم. ندوز اسيدي لابي. لابي حتى هي مهمه. علاش؟ حيت فيها كنعطي السالير لهاد السالاري. الوغ لو تيب بيان سور سوا مونسيوال ولا اورير، يعني كنخلصو بالساعه ولا بار ولا من الشهر للشهر، يعني كنعطيو اون سوم. دونك حنا عندنا مونسيوال وغادي نديرو لو سالير هنايا. بون نعطيو مثلا 7000 درهم. اوكي ها هو سي ان سالير. هنا هاد البيلتان موديل دابا نرجعو له. نتوما دابا نشوفوه ونرجعو له. دابا ما عنديش تنكري بيلتان موديل، نكري لي موديل دو بيلتان وعاد نجي لهنا نافيكتيه داك الموديل السالاري. دونك هنا الا بغينا نديرو سالير انويل 12 7 فوا 12 دونك بونس هي هادي 84000. هنا لورير. الوغ لورير مونسيوال يعني شحال كنخدمو من ساعه في الشهر، واخا نورمالمون 91 191 بلاتي ونرجعو لها حتى هي. وهنا لورير ابدومادير يعني شحال كنخدمو من ساعه في السيمانه 44. داكوغ. الوغ هاد 191 جو بونس ديجا عندي في واحد الكونستونت. دونك بور ايفيتي زعما نجلس نصوبها بليزيور فوا كنخدم بالكونستونت. لا كونستونت سميتها اوري سوك وكنكليكي في لي بوان تخرج لي هي اوري سوسيتي وفيها 191. هذه اللي كنت صوبت في الاول الى عقلتو في لا كرياسيون صوب صح. دونك فاطمه نكتب 191 نخدم بهاد الكونستونت. الكونستونت نقد نستعملهم هنايا ونخدم بهم هي اورير سوسيتي. كوم سا راني داير هنا 191. علاش كنديرو هكا؟ سيبوزون عندي بليزيور سالاري مثلا 50 50 سالاري وكاملين كتبت لهم هنا 191 ومن بعد تشونجا هاد لورير ما بقاتش كنخدمو 191 ساعه في الشهر، يعني في لا لوا دو طرافاي عندنا تشونجات ديك 191. الوغ فاطمه نجي ندوز على 50 سالاري ونعاود نبدل هنا ديك 191 بلو نومبر اللي ولا. كنمشي هي الكونستونت اللي هنايا وكنمشي لورير سوسيتي اللي هو هذا وكنبدل هنايا 191 بلو نومبر اللي تشونجا لي اللي ولا و سي بون كيتشونجا لي هنايا. دونك هادشي علاش يعني باش ما نجلسش نعاود نموديفي في لي سالاري كاملين كنخدم بلا كونستونت ونقد نموديفيه في لا كونستونت كيتموديفي لي حتى هنا. داكوغ. وهاد لو سالير اللي كتشوفوا بلاتي فين كنا، هاد لو سالير حتى هو كيتسجل في واحد كونستونت اللي هي سالير دو باز. عندي هنا اون كونستونت سميتها سالير دو باز حتى هي ما كتبانش هنا، كيكونوا مسجلين لي سالير ديال لي سالاري كاملين. كاع لي سالاري كيتسجلوا لي هنا لي سالير ديالهم مي ما يبانوليش. دابا فاش غادي نبغي نافيشي شي سالير ديال لو سالاري اكس كنعيط لهاد لا كونستونت وكي افيشي لي هو السالير ديالو. يعني هنا كيكونوا كاملين ما كيبانوليش كما قلنا بحال لا بحال لو كيشي اوتوماتيك مثلا فيه لي كونط كاملين اون فوا ولا فيه الفلوس ديال كلشي. فاش كنديروا لا كارت كيشي ديال فلان ديال اكس عاد كيعطيني لو كونط ديالو شحال فيه الفلوس. لا ميم شوز هنايا حتى كنقول له بغيت السالير ديال اكس عاد كيعطيني لو سالير ديالو. كيفاش ما كيبانوليش و ميم طون ما يمكنليش انا نموديفي هنايا لي سالير. الوغ بو موديفي لي سالير كما قلنا كنموديفيهم ها فين. الوغ اون فوا كنكتب انا هنا السالير دو باز كيتسجل في ديك لا كونستونت، يعني الا بغيناه راه كاين عندي اونغوجيستري. الوغ بور لو مومون هادشي اللي مهم في هاد لابارتي، يعني باش نكريو لو سالاري هادشي اللي كنديرو. عندي ايتا سيفيل كوردوني بوست كونترا اي باي، هنايا مهم عندي السالير دو باز لورير سوسيتي لورير ابدومادير. دونك حيت كنحتاجوهم سيرتو السالير دو باز حيت كنحتاجوه في لي كالكول الاخرين وكنديرو اوكي كيما شفتو كوم سا كيتكريا لي لو سالاري ديالي. الوغ باش ما نطولش غادي نحبس حد هنا ونقد نزيد ان اوتر سالاري في لا فيديو جايه ان شاء الله باش ما نطولش هاد لا فيديو. داكوغ. دونك merci pour votre attention et à la prochaine vidéo.